اروح بيتنا؟ خلاص تخليتي عني. لا تأذوني انت وشوق ما تسكتون. هو ما يسكت، هو آه. كنا إسرائيل واقف فوق راسه. تقول كنا ازرائيل واقف فوق راسك. ملك الموت. ملك الموت. انا الحين كذي. صدق وحده انا لابس اسود اسود وقرش فوق راسها مسكينه وحاطين لها منوم. ترى أنا كل يوم أنام بحزة، هذه حزة نومي. نامي. انا المهم عندي ماي كوين. she's asleep or not. انا المهم عندي ماي سليبنج شنو؟ برنسس سليب. Sleeping Beauty. sleeping beauty. I'm the beast and she's my beauty. لكن فجأة ما ادري انا متفجأة شي يصير. حلمتي فيني؟ حلمتي فيني قولي. حلمت ايه شنو؟ اني شلت حواجبك بموس رسمتهم. صار لي الحين يعني شو اقول؟ يعني ما ادري امشي؟ حلمك يخليني امشي فرح. شو اسوي؟ يعني ما حلمتي انك راكبه حصان وياي لك انا حصان اسود وانتي حصان ابيض واحلام شو اسمه البرنسسات. هذا حلمك؟ انطر احنا قاعدين اليوم قاعدين على شخيرك. الناس كلها درت انك تشخرين. باكر في اليوتيوب فرح هذه تشخر. فرح حلمي تكفين. حلمي شيء حلو. حلمي شيء اصلا ليش تحلمين وحياتك حلم؟ كويت فروم اكيل رئيسي صح؟ شنو كوت؟ كنت أنا بلسوت. طلعي برا شوف. من المفروض يطلع؟ ما اسمح بقعدتك معانا. احنا دائما نحب الشخصيات اللي دمها خفيفه وتقط قطات حلوه. شوق عدلي قطتك بسرعه. العين أوسع من الجمل يعني هذا القطة. هي ترى هذه مو قطه هذا من صجي. هذاك الباب يوسع على الجمل. شنو العين هل ما سمعتي مثلي الثالث والاخير؟ شنو مثلي الاخير؟ قطة شلون العين أوسع على الجمل؟ تبيني مثلي الاخير؟ شنو؟ امشي بالحيط يحتار عدوك فيك. كتج يعني ما ادري. ما اقدر من اليوم تقولي لا تضحكني. دمي خفيف يا ناس يا عالم دمي خفيف شو اسوي؟ حاولت اثقل دمي عشان ما تتألم وهي قاعده تضحك بس ما اقدر. I'm your funny husband wife. تذكرين لما قلت لك I'm your wife؟ زين بس كيف الصوت انت وينك؟ كاني قاعد شو اسمه اراجع امثالي. وينك؟ رفعي ايدك. نايمة كأنها ربيانة. شنو؟ تعالي مسحي دموعي. انا الحين بوقت السعادة معاك بوقت الحزن مو معاك يا فرح. فرح ما الشغل ما كانت تجي. عيل شنو؟ ليش الدموع بعيونك؟ انا قاعد اضحك غصب. قاعد تضحكين منو اللي ضحكك؟ عقيل يمسح دموعك. ماشي يا شوق انت بعد. يا جماعة شوق هذه راح تفرق بين عقيل وفرح. قوم عن الثلاجة مخبصة.